كاين مجموعة ديال الفاعلين الحقوقيين اللي كيقول لك يعني كيفاش الحكومة كطالب الشعب انه يعمل مجهود، وطالب الشغيله انهم يمكن يمدوا في سنوات الخدمة من اجل الحصول على المعاش ديالهم، وبعض الوزراء كيشتغلوا شهر او شهرين او عام، بعض البرلمانيين عندهم دوره واحدة وكياخذوا معاشات تقاعدات مدى الحياه. واش كتشوفي هذا الشيء؟ انا هذا النقاش يعني شعبوي. كيفاش شعبوي؟ شعبوي. السيد كيخدم شهر كيدي شهر وزير كيخرج بمعاش ديال 39000 درهم، والسيد كيخدم 40 عام كيخرج بمعاش ديال 1000 درهم عادي. هذه شعبويه. هذا البرلماني يساهم في صندوق للتقاعد، يعني كيأدي شهريا المساهمات ديالو باش ما يتخرج كتبقى له داك 2 فرانك، 2 فرانك هي راه ماشي شي حاجة. برلماني 2 فرانك، 2 فرانك كتحسب له 1000 درهم على كل سنة ديال النيابة. السقف ديالها شحال؟ السقف ديالها تحريتي خصك توصل 5000 حتى 8000 درهم. و 8000 درهم دابا الواحد اللي 8000 درهم انا نعرف الناس كياخذوا 1000 درهم واخا، ويساهم ويشتغلوا 40 عام، يساهم من جيبه، يساهم il cotise في سميتو. والوزير هذا كان قرار ديال الراحل الحسن الثاني الله يرحمه، بان الوزراء ملي كيأديو واحد المهنة، راه المهنة ديال الوزراء راه شاقه وعسيره، راه كتخدم اللي كتخدم 15 عام ولا 20 عام، ما علينا على هذا الشيء هذا. وكاين العديد من الوزراء اللي كيتخلاو عليها ملي كيساليو المهمة ديالهم راه كيمشيو يستأنفوا العمل ديالهم في جهة اخرى. هذا نقاش شعبوي وانساق المنابر الإعلامية وسوقته في الشارع على أساس هناك اختلاس وهناك الناس كتاكل فلوس ماشي ديالها والشعب يموت في بالجوع إلى آخره. أنا أظن الواحد اللي عنده واحد المستوى الوعي لا ينساق وراء هذه الترهات. يعني كتشوفي بأنه واللي بغى يحيد التقاعد الوزراء يمشي للجهات المعنية، وحنا ما عندنا حتى شي مشكل. انتم كحزب تقدروا تقدموا مشروع؟ حنا عندنا أمور أهم نتطرق إليها، ما نبقاوش نطرقوا في يعني في إطار الحكامة وترشيد النفقات والأزمة اللي كنعيشوها، ما كتشوفوش بأنما الوزراء أو البرلمانيين يعطوا المثال، يبداو يعطوا المثال براسهم الأول قبل ما يعطوا. نحلوا جميع المشاكل الاجتماعية، نحلوها بتقاعد الوزراء وتقاعد الوزراء وتقاعد symboliquement واخا، ولكن واش غنحلوا جميع المشاكل والقضايا الاجتماعية العالقة؟ وهاد كتشوفي بان ماشي ضد هذا القرار؟ ماشي ضدها، ما تقولنيش ما لم اقله الله يخليك. انا كنقول بهذا النقاش اللي هامشي. وشنو هو النقاش اللي مهم في نظرك؟ هو داكشي اللي عندك مكتوب تما. طيب وهذا هو اللي مكتوب راه من قبل انا كنقول لك. الحمد لله كتعرفوا بان ماشي اللي كنقول راه مهم وراه.